مبروك. يا حبيبة قلبي، يبارك فيكي. اول شيء خلينا نقول للناس شو صار. اليوم انت اخذت جائزة جينيس عن اصغر فنان بيحتل قائمة بيلبورد عربية 100 فنان او قائمة ال Hot 100. فهيك خبرني اليوم عن شعورك. انه انت بتعرفي كثير منيح قديش كان عندي هدف يوم من الايام اني اكون number 1 على بيلبورد، ولما قلت لكم قبل ما اكون number 1 وبعدها صرت، بس ما تخيلت ابعاد الموضوع اني حكون اول، انه الاول على بيلبورد، فاكثر رقم قياسي عالمي واخذ انه جينيس، احلام العصر هاي. ف ما بعرف قديش شعور حلو، بس انه حب وحنان. هي أول مرة بشوفك هيك هالقد يعني مأثر ومبسوط. فكمان بدي أقول شغلة، إنه أنت اليوم أول فنان سوري كمان بياخد هيدي الجائزة، فبعتقد كمان هذا الشيء بيعني لك بعد أكتر.